السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم جيت لكم بكل شيء اقتصادي، بكل شيء اقتصادي بهذا الغلاء وهذا الاسعار، كل شيء كاع غلا. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير لكم كيكة طبقات ساهله، كيكة بدون بيض. كنحتاج فيها شوية ديال الملحة باش نصحح الذوق، وكندير فيها كاس لاروب تاع السكر سنيده ونص كاس تاع الزيت. انا كنعبر بكاس العنبه، نص كاس تاع الزيت، كاس لاروب تاع الماء. يعني الكيك تاع الماء راه كيجي رائع، كيجي غزال، كيجي هشيش، كيجي كيذوب في الفم واقتصادي في متناول الجميع. انا اليوم جيت لكم بكيكه طبقات اقتصادية، وعندي كيس ديال الخميره، راه تقطع لي الفيديو ما درت كيس ونص تاع الخميره، baking powder، والدقيق على حسب الخليط. تقريبا انا هز ليا كاس ونص تاع الدقيق. الدقيق ديما تنديرو نوعية جيدة باش الكيك كيصدق معنا. درت كاس ونص تاع الدقيق. قلت لكم كاس وكيس ونص تاع الخميره. شي حاجة ها علقات ليا تمايا كنحيد فيها ديال الربيع. ومن بعد كدست دهنه ال moule ديالي بشوية ديال الزبدة والدقيق ومعلقة ديال الخل، ضروري الخل. وصافي كنشد الكيك ديالنا. القوام ديالو راه قلت لكم هز ليا كاس ونص، شوفوا القوام ديالو كيفاش كيكون. والفران مشى على غير من التحت حتى كتحمر، ومن بعد نهبطها لتحت شوية تشد اللون الذهبي ديالها. ودابا غندوزو للطبقة اللي هي ساهله واقتصادية في متناول الجميع. نص لتر تاع الماء درت فيه جوج معالق تاع نيدو، جوج معالق نيدو، وغادي ندير فيه تقريبا شي جوج معالق كبار، هذيك المعلقة راه ما كبيراش، تاع السكر. السكر على حسب الذوق. في نص لتر ديال الماء فيه جوج معالق تاع النيدو، وفيه السكر، وفيه flan تاع درهم ولا شحال كيدير. وفيه هنايا تقريبا شي معلقه ونص تاع النشا. هنا فين درت النشا. الدقيق عفوا، نقول دقيق قلت النشا، هذه اقتصادية في متناول الجميع. درت تقريبا شي معلقه ونص هكاك تاع الدقيق، وزدت معلقه تاع الزبدة، معلقه صغيرة. سمحوا لي انا راه دايخه نقول لكم الدقيق قلت لكم نشا. صافي الكيك ديالي كان واجد. كندوزو نخويو هاد الطبقة. كنخويو هاد الطبقة وكنغطيها وكنخليها تماسك، وكندوزو باش نحضروا الطبقة الثانية. الطبقة الثانية كنحتاج فيها كيوي. انا ماشي بالضرورة درت كيوي، ديروا كيوي، ديروا fraise، ديروا اي فاكهة كتعجبكم يمكن لكم ديروها. انا عندي هاد الكيوي درتو، يمكن لكم ديروا غير flan وديروا نص كاس الماء وديروا ديك الطبقة وتزينوا باش ما بغيتو. انا غير عندي هاد الكيوي استعملت ديك الكمية دوك 3 الحبات. هنايا فين درت هذا تقريبا شي معلقه ونص تاع السكر، ودرت معلقه صغيرة تاع النشا باش تعقد لي ديك الطبقه. هنايا درت معلقه صغيرة تاع النشا، ماشي الدقيق، النشا. نتوما بغيتو ديروا الدقيق ديروا الدقيق، راه كيك اقتصادي. طحنتها في ال mixeur وصفيتها ودرتها فوق البوطه حتى عقادت، ودزت زدتها طبقه على سميتو. معايا باقا سخونة ديما حطوا شي معلقه او spatule بحال هكا وخويو ديك الطبقة. صافي بالزربه مع دغيا كتشمد، كتسرحوها فوق ديك الطبقة. وتزين درت ليها شوية ديال الكيوي، وتزين اختياري. انا راه ما درت فيها لا ملون لا حتى حاجة، خليتها هكاك على الطبيعة ديالها، يعني داكشي اللي متوفر عندي في المنزل درته، يعني باش يعطي داك اللون pistache، باش يزيدوا فيها ال pistache يعطي داك اللون خضر. انا خليتها على الطبيعة ديالها وصافي. الكيك ديالنا كيوجد طبقات، كيجي منعش رائع وغزال واقتصادي في متناول الجميع. يعني راه غير جوج معلقات ديال الحليب في نص لتر ديال الماء في flan تاع درهم، ما عرفتش شحال كيدير، تقريبا درهم. وهذا هو الكيكه ديالنا، كتجي طبقات، كتجي غزاله رائعة. واللي كتفرجوا في هذا الفيديو عواشركم مباركة، وما تنساونيش من داك ال like، الله يرحم لكم الوالدين، باش انا نزيد نعطيكم. والى اللقاء في وصفه جديدة، وبالصحه فطوركم.